الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانه فانك تعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور اللهم ارزقني عينين طالتين تسقيان لقلبي بظروف الدمع من خشيتك قبل ان تكون الدموع دمعا والازراس امرا اللهم عافني في قدرتك وادخلني في رحمتك واقضي اجلي في طاعتك واحكم لي بخير عملي واجعل سببه الجنه اللهم اغنني بالعلم وزيني بالحلم واكرمني بالتقوى وجملني بالعافيه اللهم اني اعوذ بك من خليل ما يحفظه عيناه ترياني وقلبه يرعاني ان راى حسنه دفنها وان راى سيئه ازاعها اللهم اني اعوذ بك من المدبس والتباؤس اللهم لا يدركني زمان ولا يدرك زمانا لا يتبع فيه العليم ولا يلتقي فيه من الحليم قلوبهم عاجم والسنة العرب اللهم اني اعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو ومن بوار الايم ومن فتنة المسيح الدجال اللهم اني اعوذ بك من فتنة النساء واعوذ بك من عذاب القبر اللهم اني اتخذ عندك عهدا لن تخلفني فانما انا بشر فايما مؤمن اعليته او شتمته او جلبته او لعنته فاجعلها له صلاه وزكاه وقربه تقربه بها اليك اللهم انت خلقت نفسي وانت توفاها لك مماتها ومحياها ان احييتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين وان امتها فاغفر لها وارحمها اللهم اني اسالك العافيه اللهم حسن فرجي ويسر لي امري اللهم اني اسالك تمام الوضوء وتمام الصلاه وتمام رضوانك وتمام مغفرتك اللهم اعطني كتابي بيميني اللهم بيض وجهي يوم تبيض الوجوه اللهم غشني برحمتك وجنبني اعذارك اللهم ثبت قدمي يوم اللهم ثبت قدمي يوم تزل فيه الاقدام اللهم ثبت قدمي يوم تزل فيه الاقدام اللهم اجعلنا مصلحين اللهم افتح اقفال قلوبنا بذكرك اللهم افتح اقفال قلوبنا بذكرك اللهم افتح اقفال قلوبنا بذكرك واتم علينا نعمتك واصبر علينا من فضلك واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اني اعوذ بك من ابليس وجنوده اللهم اتني افضل ما اوتي عبادك الصالحين اللهم اني اعوذ بك ان تصد عني مذهب يوم القيامه اللهم احيني مسلما وامتني مسلما اللهم اعز بالكفره والقي في قلوبهم الرعب وخالف بين كلمتهم وانزل عليهم ردك وعذابك اللهم اعز بالكفره اهل الكتاب والمشركين الذين يلحدون اياتك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويتعدون حدودك ويدعون معك الها اخر لا اله الا انت تبارك وتعالى
تعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واصلح المصالح بينهم واجلب بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الايمان والحكمه وصدقهم على مله رسولك واوزعهم ان يشكروا نعمتك التي انعمت عليهم وان يؤذوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم الهك حق. سبحانك لا اله الا انت اغفر لي ذنبي واصلح لي عملي انك تغفر الذنوب لمن تشاء انت الغفور الرحيم يا غفار اغفر لي يا توبار تب علي يا رحمن وارحمني يا عفو واعف عني يا رؤوف ارؤوف بي يا رؤوف ارؤوف بي يا ربي اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وتوفيقني وحسن عبادتك. يا ربي اسالك من الخير كله يا ربي افتح لي بخير واختم لي بخير واتني تشققا الى لقائك من غير ضراء مضره ولا فتنه مذله من السيئات لم تقل السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله اليك يرجع الامر كله. اسالك من خير اسالك من الخير كله واعوذ بك من الشر كله. بسم الله الذي لا اله غيره. اللهم اذهب عني الهم والحزن. اللهم بحمدك ان صرفت وبذنبي اعترفت واعوذ بك من شر ما اقترفت واعوذ بك من جهد البلاء ومن عذاب الاخره. اللهم اني اعوذ بك من كل عمل يؤذيني واعوذ بك من كل صاحب يؤذيني واعوذ بك من كل امل ينفيني واعوذ بك من كل فقر ينسيني واعوذ بك من كل غنى يطغيني. اللهم الهي واله ابراهيم واسحاق ويعقوب واله ابراهيم وميكائيل واسرائيل اسالك ان تستجيب دعوتي فانا مضطر وتعصمني في ديني فاني مبتلى وتنالني برحمتك فاني مذنب تنتفي عني الفقر فاني متمسكن. اللهم اني اسالك بحق السائلين عليك فان السائل عليك حقا ايما عبد وأطعمة من اهل البر والبحر تقبلت دعوتهم واستجبت دعاءهم ان تشركنا في صالح ما يدعونك فيه وان تشركهم في صالح ما ندعوك فيه وان تعافينا واياهم وان تقبل منا ومنهم وان تجاوز عنا وعنهم فاننا امنا بما انزلت واتبعنا رسولك اكتبنا مع الشاهدين. اللهم اعط سيدنا محمد وسيله واجعل في المصطفين محبته وفي الاعلين درجته وفي المقربين ذكره. اللهم اهدني من عندك واقضي علي من واقضي علي من فضلك واصبر علي من رحمتك وانزل علي من بركاتك. اللهم اغفر لي وارحمني وتب علي انك من التواب الرحيم. اللهم اني اسالك توفيق اهل الهدى واعمال اهل اليقين ومناصحه اهل التوبه وعزم اهل الصبر وجد اهل الخشيه وطلبه اهل الرغبه وتعبد اهل الورع وعرفان اهل العلم حتى يلقى. اللهم اني اسالك مخافه تحجبني عن معاصي حتى اعمل بطاعتي عملا استحق برضاك وحتى اناصحك بالتوبه وخوفا منك وحتى اخلص لك النصيحه حياء منك وحتى توكل عليك في الامور كلها وحسن ظن بك سبحان خالق النور. اللهم لا تهلكنا فجاءة ولا تاخذنا بغتة ولا تغفلنا عن حقل ولا وصية. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم انس وحشتنا في قبرنا. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرني منه ما اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته انا اليه وانا النار واجعله لنا حجه يا رب العالمين. اللهم انا عبدك وابن عبدك وابن امتك ناصيتي بيدك اتقلب في قبضتك
فتقلبتي قبلتك وأسألتك لإلقائك وأؤمن بوعدك أمرتني فعصيت ونهيتني فأبيت هذا مكان العائز بك من النار لا إله إلا أنت سبحانك ظلمت نفسي فاغفر لي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم لك الحمد وإليك المشتكى ولك المستغاث وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك بمحمد نبيك صلى الله عليه وسلم وإبراهيم خليلك وموسى نبيك وعيسى روحك وكلمتك وبكلام موسى وإنجيل وعيسى زبور وداود وعيسى زبور وزبور داود وقرآن وفرقان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فبكل وحي أوحيته أو قضاء قضيته أو سائل أعطيته فقير أغنيته أو غني أصبرته أو ظالم هديته وأسألك باسمك الذي أنزلته على موسى أسألك باسمك الذي وضعته على الأرض استقرت على السماوات فاستقلت وعلى الجبال فرست وأسألك باسمك الذي استقرت به عرشه وأسألك باسمك الطاهر المطهر المنزل في كتابك في ذلك وباسمك الذي وضعته على النهار فاستنار وعلى الليل فظلمه بعظمتك وكبريائك من نور وجهك وأن ترزقني القرآن العظيم وتخلطه بلحمي ودمي وسمعي وسمعي وبصري وتستعمل به حج سبيك بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك بسم الله الذي بسم الله ذي الشأن العظيم البرهان شديد السلطان ما شاء الله كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم بارك لي في الموت اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد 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 الموت اللهم بارك لي في الموت وباركنا فيما بعد الموت اللهم بارك لي اللهم بارك لنا في الموت وبارك لنا بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وبعد وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وبعد وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وبارك لنا فيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وبارك وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وبارك وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم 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 لا تؤمنا مرك ولا تنسنا ذكرك ولا تهتك عنا سترك ولا تجعلنا من الغافلين اللهم إني أعوذ بك من زيف الدنيا وزيف يوم القيامة اللهم إني أسألك اللهم إنا نسألك تعجيل عافيتك ودفع بلائك وخروجا من الدنيا إلى رحمتك يا من يكفي عن كل أحد ولا يكفي منه أحد يا أحد من لا أحد له يا سند من لا سند له إن قطع الرجاء إلا منه نجني مما أنا فيه وأعينني على ما أنا عليه علي مما أنزلت مما نزل بي بجاه وجهك الكريم وبحق محمد صلى الله عليه وسلم عليك يا عليك آمين اللهم احرسني بعينك التي لا تنام واحرسني بربنك الذي لا يرام واحرمني وارحمني بقدرتك علي فلا اهلك وانت رجائي فكم من نعمه من انعمت بها علي قل لك بها شكري وكم من بليه ابتليتني بها قل لك بها صبري فيا من قل عند نعمته شكري فلم يحرمني ويا من قل عند بليته لم يخذني ويا من رآني على الخطايا فلم يفضحني يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ولا ويا ذا النعماء التي لا تحصى أبدا فأسألك أن تصلي على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم فبك أدرى في نحور الأعداء والجبابرة اللهم أعني على دنيا وعلى آخرة
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد